السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتي قناة رندا مصطفى. اليوم ان شاء الله غنوريكم الطريقه ديال فتحة العنق. كيف ما كتشوفوا هذه هي الخدمه اللي هبطت بها الصدوق ديالي. غتلقاو الدوز ديالها في القناه ان شاء الله. وهذه هي الفتحه ديال العنق اللي غادي نخدموا هذا النهار ان شاء الله. نبداو على بركه الله. عندنا هذه الجهه انا ختمتها كيف كتشوفوا، ها هي يعني الطريقه سهله. هذه الخدمه اللي عندنا هنا كنجيو كنقسموها في الوسط، يعني كنخدموا هذا النصف بوحدو، كنخدموا النصف الثاني حتى هو بوحدو. هانتوما كيف ما كتشوفوا ها هي الكوزه ديالي، هذه هي هذه، وهادو هما الاعمده ديالي ثلاثه ها هما، وهذا نصف الكوزه الثاني. نبداو على بركه الله. كنثبتوا الخيط في الثوب بهذه الطريقه هذه. وكنضربوا هاد الغريزات ديالنا ها هما. ها هي الغرزه الاولى، غرزه ثانيه، غرزه ثالثه، غرزه رابعه، غرزه خامسه، غرزه سادسه، الغرزه السابعه، والغرزه الثامنه. انا هاد الخدمه ديالي عندي فيها 16 غرزه. انا خديت 8 من هاد الجهه، ودابا خديت 8 من هاد الجهه الاخرى. دابا شنو غنديرو؟ غنكملوا هاد العمليه ديالنا كيف ما كتلاحظوا. هانتوما عندي هنا وحده جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية 9 ديال العقيقات. كيف ما كتشوفوا هنا عندي 4 وهنا 3. اذا غنحتاج مازال 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هنا كما كتشوفوا عندي غير 7، يعني مازال نحتاجو جوج العقيقات. اذا هنا غنديروا عقيقه هاد البليصه هادي. يعني كنتبعوا الخدمه كيف ما هي. المهم خصنا نتبعوا دائما الخدمه الاولى اللي كنا خدمنا، من بعدها هي عندنا غريزه هنا نخليوها ونضربوا في هاد الغريزه هادي. ها هي كنضربوا هاد الغريزه ديالنا، ها هي هنايا. بعدها كنديروا عقيقه اخرى للعمود الثالث. بهذه الطريقه هذه كننقزوا هاد الغريزه وتنضربوا في هاد الغريزه هنايا. كنضربوا هاد الغرز ديالنا، كنمشيو نجيو فيهم عادي. ها هي الغريزه ديالنا هنايا. هاد الغريزه ها هي. كنضربوا في الثوب بعد صافي كنمشيو عادي في هاد الغرز، كنمشيو نجيو عاد كنكملوا الخدمه ديالنا د العقيق. هما عندي الغريزات 3، ها هي 4 5 6 7، وهذه هي الثامنه. كيف ما كتشوفوا شفتوا. دابا صافي كنرجعوا عادي في هاد الغرز، كنضربوا هاد الغرزه ها هي. صافي كنرجعوا عادي في هاد الغريزات ديالنا ها هما. يعني هي سهله، ماشي شي حاجه صعيبه. بزاف الاخوات كيسمعوا فتحة العنق والخدمه مقسومه على جوج كتجيهم صعيبه، وحتى انا وحده منهم. فاش كنت يلاه مبتدئه كانت كتجيني صعيبه انني ندير، يعني فاش كنشوف شي خدمه فيها هكا فتحة العنق كتجيني انه صعيبه باش نديرها.
ولكن هي في الواقع راه سهله. يعني اي خدمه كانت عندنا غير كنركزوا فيها مزيان، من بعد كنقسموا الخدمه على جوج. هي عاديه كنضربوا في الثوب، من بعد كنكملوا. دابا عندنا هنايا نص كوزه، اذا ما كنديروش العقيق حيت حنا كملنا الاعمده ديالنا بثلاثه، ها هما عندنا ثلاثه. اذا دابا هاد البلاصه هادي نخدموها خاويه. ها هي دابا كيف ما كتشوفوا وصلنا هاد البليصه هادي غنستخدموا فيها عقيقه. يعني غنديروا عقيقه في هاد البليصه هادي باش نكملوا العمود الثالث. هيا نقزوا غريزه ونضربوا في هاد الغريزه هنا. كنضربوا هاد الغريزه اللي بقات عندنا، ها هي هادي كيف ما كتشوفوا. ها هي الفتحه د العنق ديالنا بقات كتطلع. كنعاودوا نمشيو نجيو في الغرز هادي، غنمشيو ونجيو في الغريزات وغنزيدوا واحد العقيقه من هنا باش تكمل لنا هذا الجزء هذا. مشينا ورجعنا في الغريزات. دابا وصلنا لهاد البلايصه هادي غنديروا فيها عقيقه باش نكملوا العمود الثالث ديالنا اللي هو غنبداو نحلو في الكوزه. عفوا نبقاو نزيدو في الكوزه، نقصوا هاد الغريزه ونضربوا هاد الغريزه هنا كيف ما كتشوفوا. ها هي نص الكوزه ديالنا رجع واضح. صافي فاش كديروا العقيقه اولا العقيقه اما كتكون عندكم اما وحده اما جوج، من اكثر من جوج ما كتجيش عندكم في الصف. من بعد كتمشيو تزرجوا في الغريزات عاديين بحال الخدمه اللي خدمنا في نص الطوق. كيف ما شفتوا كنمشيو تنرجعوا عاد كنديروا العقيق حتى هاد الخدمه نفس الشيء. كيف ما خدمنا نص الطوق كنخدموا حتى الفتحه ديال العنق. كنمشيو نجيو في الغريزات عاد كنبداو نركبوا العقيق. دابا غنمشيو نرجع في هاد الغريزات اللي عندي هنايا. من بعد غنبقاو نزدو في هاد نص كوزه هذا. يعني دابا حنا درنا هاد المرحله هادي، دابا غنبقاو نديرو هاد المرحله هادي يعني باش تكون عندنا هاد نصف كوزه. ها هي هادي. انا مشيت ورجعت في هاد الغريزات ديالي. دابا رجعت لكم باش نكمل لكم ان شاء الله الطريقه. كنضربوا هاد الغريزات اللي عندنا هادو. بعد دابا غنبداو نسدو في هاد النص كوزه. ها هي غنديرو في هاد البليصه هنايا عقيقه. ها هي كنقزو هاد الغريزه وكنضربو في هادي. كنضربو هاد الغريزه اللي بقات عندنا هنايا. دابا كنرجعو في هاد الغريزات كيف ما كتشوفوا. حنا درنا هاد المرحله ها هي. ودابا حنا في هاد البلاصه هادي كيف ما كتشوفوا طلعت هاد السطر هذا هو هذا. ودابا انا زدت هاد العقيقه هادي. دابا غنبقاو هابطين بحال هكا. الغرزه الاولى ما نساوش نبقاو نحسبوا عدد الغرز، ما نساوش شي غرزه. دابا تنمشيو في هاد الغريزات وتنرجعوا. من بعد فاش نكونوا راجعين من هنا غنوريكم الطريقه كيفاش غنزيدوا هاد العقيقه اللي من هنا باش نكملوا هاد نصف الكوزه ان شاء الله. ورجعت للغرز ديالي. دابا انا وصلت هاد الغريزه ها هي كيف ما كتشوفوا. ضربت هاد ثلاثه الغرزات اللي عندي هنا وسقت العقيقه. دابا ننقض هاد الغريزه وغنضرب في هاد الغريزه. ها هي
صافي دابا كنكملوا بهذه الطريقه هذه نفتح هذا العنق ديالنا. كنكملوا بهذه الطريقه الفتحه ديال العنق ديالنا. هانتوما كنشوفوا كنلاحظوا غير هذه الخدمه وكنتابعوا معها من هنا. دابا انا مشيت من هنا لحد هنا وانا هبطت ب3 العقيقات ها هما. دابا مازال لي 2 عقيقات غنزيدهم هنايا باش نكمل هذا النصف. ها هو من بعد غنبدا طالعه عاوتاني العقيقه الاولى. من بعد في الضربه الثانيه غندير 2 العقيقات. الضربه الثالثه غندير حتى هي 2 العقيقات باش نعاود نكمل هذا الغرز اللي عندي. صافي حتى كنحصل على هذا النتيجه. ها هي هذه كيف ما كتشوفوا هما الاعمده ديالنا. ها هي نص كوزه من هنا نصف الكوزه الثاني ها هو. وحنا بدينا هاد الاعمده هادو بدينا في العمود الثاني 2 العقيقات. من بعد حبسنا وصلنا لهاد البلايصه. هذه هي البلاصه ديال دوره العنق ان شاء الله غنخدم لكم عليها ان شاء الله واحد الريس. وكنتمنى الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم وما تنساوش الاشتراك في القناه وجيم الفيديو الا عجبكم وما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع اصدقاء ديالكم باش تعم الفائده. وشكرا والى اللقاء. وما تنسوش تدخلوا الباج ديالي في الفيسبوك راه فيه كنحط جميع المواضيع ديال الرنده. وشكرا والى اللقاء في الدرس المقبل ان شاء الله.